سلام، جيتكم اليوم بوصفة عجة مرقاز توجد في وقت قصير وبنتها ولا اروع. نتمنى تجربوا هذه الوصفة لانه كما قلت لكم سهلة التحضير ومقادير بسيطة. تبعوا معايا. عجة مرقاز، نبداو. اول حاجة حطيت المرقاز تاعي في المقله، رايحة نقليه. دوك نحط له شوية ملح وفلفل كحل. بعد ما تقلى لي لهنا المرقاز تاعي نحيه في صحن ونكمل الوصفة. من جهة اخرى كنت قطعت الفلفل، نحطو في نفس الزيت هذاك تاع المرقاز ونخليوه يتقلى. زدت عليهم دوكا الطماطم، نزيد les épices، ملح وفلفل كحل وشوية فلفل حمار، الملح، فلفل كحل، فلفل حمار. زدت لهنا مغرفه تاع الطماطم concentrée ونص كاس تاع الماء باه تشكل لنا هكا une sauce. هاني عاود حطيت المرقاز باه يتشرب في la sauce تاعنا بهذا الشكل. خليه يتشرب شوية ونفقس فيه.